وينك انت؟ والله عن جد ركزوا باللي عم قلكن اياه. ولك هذا فن، فن جزء من حياتي مثل الاكل والشرب. انا بنزل كل يوم على الاستوديو مثل كاني نازل اتعشى. وحياة الله، وحياة الله الفن جزء لا يتجزأ من حياتي. انا ما في يوقف يوم عن الفن. انا كتبت لما مات عمر، انا كتبت لما لجأت، لما كانوا الناس عم بفوتوا على بيوت اللاجئين ويكسروا لهم بيوتهم. هيك لهيك بلشت فن. واللي بفوت للفن لانه عنده شي يحكيه ولانه عنده شي يوصله، هذا اللي بينجح. بس اللي فايت على الفن ليثبت شي مش انساني ما بينجح. اذا ما انربط مع الجمهور علاقة انسانية وعلاقة عاطفية ما بيبقى الجمهور. سر الاستمرارية هو هي المحبة اللي بيننا. من سنتين تقريبا بفتح اللايف بعدكم 30,000 وعم بتزيدوا. هلا عم فكر، عم جهز، بدي افتح جمعية خيرية نهتم باللاجئين السوريين اللي بعدهم لاجئين. هذا المفروض الفنان بيساعد اهل بلده، بينشر رسالة بلده، بينشر رسالة جيله، بيوقف على المسارح ليحكي قضية معينة. كل عمري هيك، ولا عمري وقفت عن هذا الشيء، وبدي اياكم هيك. تكررت هاي الاحداث وكل فترة بيجي منصة معينة او حدا معين او انسان بده يهاجمنا او مدري شو. اوكي تصير وبدها تضل تصير، وبكره حتصير واللي بعده حتصير، حيضلوا يحكوا. ما انا يعني ناجح كتر خير الله. ها الحمد لله رب العالمين، دعوات الوالدة وفضل من ربنا ومحبتكم موجود. بدهم يحكوا. وانا مش ناجح بتصنيع الشاي، انا انسان ملك الكل. حياتي ملككم واغانيه ملككم، وهذا شيء للعام. اكيد ناس تعطي رايها وبدها تحكي، ولا ممكن يوقف هذا الشيء. ركزوا على الحب وركزوا على الحفلات الحلوة اللي عملناها بآخر فترة. شوفوا الجمهور الكويتي طلع شو عم يحكي عنا، وجمهور دبي طلع شو عم يحكي عنا، وجمهور أوروبا وجمهور العراق وجمهور كل بلد فتنا الحمد لله رب العالمين. ناس حبتنا وعملنا شي كتير حلو فني. ومن 3 سنين كنت انا بأورفا عم بفتح معكم لايف، عم لكم مالي قدران اسافر لانه ورائي صعبه، وقلت لكم وعدتكم اني حانشر موسيقتي بكل مكان بالعالم، وعم نحقق هذا الوعد. ليك بمقابل وشي معنا جائزة جينيس، أول إنسان بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي، أول شاب. هذا الشيء هي لوحة جينيس، بس هي شو معناها المعنوي؟ إنه في إنسان سوري كسر رقم قياسي عالمي. بس هذا الشيء اللي أنا بنبسط فيه وبنام مرتاح ضميري آخر الليل. هذا هو المعنى. شو المعنى؟ شو المعنى من أي شيء عم تعمله؟ ليه أنا بشرب شاي؟ أوكي الشاي طيب بيروق لي أعصابي. ليه بسمع غنية؟ بسمع غنية لأنه أنا عايش حالة عاطفية معينة، لأني أنا لاجئ وبتعطيني شعور معين، لأني ولا أني هذا. هي ضرورة الموسيقى. الموسيقى لازم تكون حب. ولسه والله ولسه، ومثل ما وعدتكم من 2 و3 انه رح حط اسم الشامي على القوائم العالمية ورح ناخد جوائز. ومو لأنا انبسط، لأنه في شي جوات قلبي عشته أنا ومنبوذ ببلاد اللجوء، بحب اثبته لإلي ولكل العالم انه نحن بنقدر نعمل هيك. أنا بقدر أصنع هذا الشي. والله بشرفك شو كنت عم ورجيك اليوم ولا امبارح؟ عم ورجيك المعمل اللي كنت بشتغل فيه. امبارح كنت عم ورجيك. ما عم صدق انه هذا الحكي الفيديو عمره ماشي، عمره شي 3 سنين. كتر خير الله. نحن اليوم متصدرين دولة بحجم مصر، فيها تقريبا 120 مليون انسان عايش فيها. قدرنا نتصدر
انا والاستاذ تامر حسني الاغنية صدارة الاستماع في مصر. يقبرني الله. خليكن هيك بحب، طولت بعرف. يقبرني ربك يا إلي انت. انا بدي اياكن، لانه الفن حساس. في شعرة بين الفن الاستعراضي والفن يلي بلا معنى، وبين الفن يلي كله معاني وكله شيء له هدف ورسالة. ما بدي اياكم تزيحوا عن السبب اللي انوجدنا مشانه. ما بدنا نزيح عن السبب اللي انوجدنا لنعمل فن مشانه، وهذا اللي خلانا نحن الحمد لله رب العالمين مستمرين ومحافظين على نجاحنا. انتوا متحمسين تسمعوا الغنية الجاية؟ اكيد لاني بعمل موسيقى حلوة، بس لانه انتوا عبالكم تعرفوا الشامي شو عم بيقول، لاني بمثلكم وبشبهكم بتشبهوني. ما تفرقوا بين الفن الحقيقي اللي نحن كلياتنا موجودين هون لنسمعه لندعمه، وبين الفن اللي بلا معنى. اوكي فن، ما تفكروا بقعد بحسب الارقام قد ايه مشيت على تيك توك. اوكي ايه بتفيد معنويا اكيد، هذا نجاح على الرقم. اوكي لذيذ جدا. طيب بعدين عندي 30,000 انسان عم خاطبهم من بيتي انا وعم بشرب كاسة شاي بيحبوني. هذا هو النجاح. يوبرني ربكم، هذا اللي حضل امتن فيه كل حياتي. عندي ناس تسمعني بتوثق فيه بتحبني. واوعكم من تنتبهوا على شغلة، من محبتكم لفنانكم او لفنان معين تهمشوا نجاح اي حدا تاني. بكرة بدها تطلع حالات فنية انا بدي ادعمها، وانتو بدكم تدعموه. لأنه شو من كانت هي حالات فنية بتمثل بلد، ممكن بتمثل فئة، ممكن بتطور صناعة الموسيقى ببلادنا وبسوريا تحديدا. ضروري نعرف هذا الشيء. هي المنصات وهي الصفحات وهذا المكان موجود لندعم الفن الحي. وبإذن الله قريبا الجانب الإنساني والدعم الإنساني وتبني الفنانين اللي ممكن يطلعوا، واكتب لهم ولحن لهم وادعمهم وانتج لهم واطلقهم، وحيكون احب ما على قلبي. انا بعرف انه انا بعدني جديد والحمد لله رب العالمين النجاحات صارت موجودة، بس انا عبالي اني ساعد المواهب، اني اوقف جنبهم بيوم من الايام. ودام الكل عم يحكي عنك وانت ما عم تحكي عن حدا، يعني انت منيح، يعني انتم منيح، يعني يقبرني ربكم. انتبهوا على حالكم. انا كتير بحبكم، جايتنا كتير مفاجآت بترفع الراس، وانتم بتعرفوا اني ولا مرة قلتلكن وما وفيت.